مساءك مبارك عزيزي المشاهد، وأهلا وسهلا بك في حلقة جديدة من برنامجنا الذي نسلط فيه الضوء على جذور الطف وعلى نتائج الطف، الجذور التي سبقت حادثة الطف والهول الذي حصل بعد حادثة الطف. هذه الحادثة العظيمة التي غيرت مسار التاريخ والإنسان وستغير، ولحد الآن لحد الآن كل الثورات، انظروا لهذه القضية، كل الثورات التي حصلت في العالم العربي، كل العالم الإسلامي، كلها كانت استجابة لحادثة الطف ولقضية الإمام الحسين عليه السلام. يعني هذه كل الثورات التي حصلت التي قام بها آل البيت وغير آل البيت الأطهار كانت ترتكز على قضية حادث الطف واستشهاد الإمام الحسين. بل إن كل الثورات الحديثة، يعني هذه أيضا قضية مهمة، كل الثورات الحديثة كانت ترتكز على قضية الإمام الحسين عليه السلام. يعني حتى النضال في شمال أفريقيا الذي حصل كان يرتكز على قضية الإمام الحسين. حتى يعني في شمال أفريقيا الثورات اللي حصلت منذ أيام السيطرة الإسبانية وبعد ذلك السيطرة الفرنسية وغيرها، كانت يجب أن يكون القائد اسمه المهدي ولد حسن، فكل واحد يطلع يقول أنا المهدي، يعني يدعي الوصلة بشخصية الإمام المهدي عليه السلام. فإذا قضية الحسين حتى عندما في الأندلس الأمويون في الأندلس عندما كانت تحصل حروب ما بينهم وبين الإفرنجة النصارى، كان الشعار هو شعار الحسين، شخصية حسين، يعني شخصية، ولذلك هذا الاسم أصبح مخلدا وكبيرا وعظيما، فغير تغييرا كبيرا جدا في مسار الإنسان. هذه الحادثة وهذه الشخصية غيرت تغييرا كبيرا، ولكن نأتي نحن ونحصره في قضية واحدة صغيرة، هي عملية الاستشهاد في اللحظات الأخيرة في 10 محرم. أيها الأحبة، الإمام الحسين كان سياسيا بارعا، وسنفصل في هذه الحلقة كيف كان سياسيا. والإمام الحسين كان أبلغ العرب بعد جده الرسول وبعد أبيه الإمام علي، فهو ثالث بلغاء العرب. هذه القضية لم نسلط عليها الضوء كثيرا. اقرأوا وشاهدوا واسمعوا خطب ووصايا الإمام الحسين في الطف وما قبل الطف. انظروا إلى البلاغة. خطب الإمام الحسين هي نهج بلاغة آخر. هذا البيت العلوي ينتج بلغاء، ولذلك تلاحظون الحوار الذي حصل ما بين الحوراء زينب عليه السلام ويزيد، هذا الحوار الذي أسكتته كان تعبيرا عن تلك العائلة وذلك الأصل العظيم الذي أوجد بلغاء العرب. فالإمام الحسين عليه السلام كان أبلغ بلغاء العرب. لماذا لا نتحدث عن بلاغته؟ لماذا حصرنا الإمام الحسين عليه السلام في كونه ذبيح؟ أين عقله؟ أين سياسته؟ الإمام الحسين عليه السلام كان أحسن مفسري القرآن الكريم رغم صغر سنه، يعني ومات صغير، يعني لم يتجاوز 60 58 سنة. الإمام الحسين عليه السلام كان مفسرا للقرآن بشكل عظيم، حتى أن المفسرين كانوا يقولون هذا ما قاله الحسين بن علي بن أبي طالب، فيصل، أحجية، مرجع في التفسير القرآني. فكيف تجاوزنا هذه القضية ونحن الذين نحب الحسين ونوالي الحسين ونتكلم عن عظمة الحسين، وحصرنا الإمام الحسين عليه السلام في قضية واحدة، قضية الذبح؟ هذا إجحاف يا محبي الحسين، هذا إجحاف بحقه. فلنغير قليلا
ونتحدث عن بلاغة الحسين، نتحدث عن عقلية الحسين، نتحدث عن تفسير الحسين. أنا لدي كتاب اسمه تفسير القرآن، قصص القرآن على ضوء ما فسره الإمام الحسين عليه السلام. حاولت أن أنبش بإبرة، فوجدت بهذه الإبرة وكونت جبالا عظيمة ليس فيها فضل لي بل الإمام الحسين عليه السلام. فإذا هذا التفسير عظيم الإمام الحسين. الحسين عليه السلام هو أحسن من فسر القرآن بعد رسول الله وبعد الإمام علي. أين لم نجد ولا نجد من يتحدث عن هذه القدرة العظيمة للإمام الحسين عليه السلام. هذا إجحاف. لا نحصر الحسين عليه السلام في قضية المقتلة، في قضية الدموع. ما كل واحدة ممكن يموت أبوها تبكي، وكثير من الناس ذبحوا كما قلنا، وكثير من الناس قتلوا من أجل أوطانهم ومن أجل أعراضهم ومن أجل أموالهم. لكن لماذا للحسين معنى آخر؟ لأن الحسين آخر، لأن هو يختلف، وأن ثورته تختلف، وأن استشهاده يختلف، وأن النتيجة تختلف. لماذا هذه كل اختلافات ونأتي نحصره بقضية واحدة متفق عليها، قضية تتفق مع الملايين، مع الملايين الذين استشهدوا في أجل أوطانهم وأبنائهم، ومع الملايين الذين ذبحوا. إذن ليست استثناء كبير الذبح. إذن هنالك أشياء أخرى يجب أن نركز عليها. يا محبي الحسين، يا من تريدون أن يبقى الحسين منارة، إن حصرتموه في قضية الذبح سوف لن يكون كذلك. ستنظر الناس وتقول لهم نعم ما ذبح الكثير، ولكن علينا أن نقول بأن هذا المذبوح عظيم في السياسة، عظيم في الفكر، عظيم في الفقه، وثورته كانت لكذا وقيادته كانت لكذا، ولأنه كان يعرف بأن بدمه ودم أبنائه ستحصل أشياء عظيمة، وأن الدنيا من السوء بحيث أصبح لا مجال لإصلاحها إلا بدمه. رؤى فلسفة الحسين فيلسوف توصل. ما هو الفيلسوف؟ الذي يتوصل إلى رؤى تغير مسار الإنسان لا يصل إليها غيره. من توصل إلى هذه النظرية؟ من الفلاسفة استطاع أن يصل إلى هذه القضية؟ أن يصل إلى قضية بأنه هذه الدنيا، هذا الدين وصل إلى طريق لا يمكن السكوت عليه، ولا يمكن إصلاحه بالكلمات، ولا يمكن إصلاحه بقتل فلان وفلان. هذا يتم بأن أذهب بنفسي أنا وعيالي ونذبح. وإلا الحسين ليس ذكيا، ليس عقلية كبيرة بحيث يأخذ 70 واحد من أهله وبناته وأطفاله ويروحون يذبحون. ليش هو ما راح يروحون يذبحون؟ إذن هو يعرف سوف يذبحون. إذن لماذا هذا الإصرار؟ لأنه يعرف بفلسفته. فلسفة. لماذا احنا كل واحد مربيه لحية وشوارب وعنده كلمتين، وهذا الفيلسوف فلان الذي عرف ماذا غير؟ ولكن الحسين بفلسفته الواقعية بجسده، بفلسفة الاستشهاد استطاع أن غير الدنيا وغير الحياة وغير الدين. وذلك قال إذا كان هذا الموضوع ما يخلص، جاوب يعني قال له لا يا حسين ارجع. حر، قال له ارجع، أنا مطلوب مني أن أمنعك من الوصول إلى الكوفة. ارجع، روح اسلم. لماذا لم يرجع؟ ويعرف أن جيش الشام جاء، لماذا لم يرجع؟ ويعرف بأن مسلم بن عقيل ابن عمه الذي أرسله قتل، لماذا لم يرجع؟ وهو الذي أرسل. سنتحدث عن قضية مسلم بن عقيل. إذن هنالك شيء في فلسفة الإمام الحسين، هو ليس متهور. والدليل على ذلك أنه قبل أن يخرج كانت قراراته تختلف 100% عن قراراته بعد أن خرج. هذه الإشكالية لم يسلط عليها الضوء أيها الأحبة، أرجوكم أن تنتبهوا إليها. هذه القضية لو فهمناها سنفهم عنصرا أساسيا في الإمام الحسين عليه السلام. الإمام الحسين كان رافضا للثورة،
هذا خلينا ننتبه لها أرجوكم. عندما استشهد الإمام الحسن كان مستطاع أن يعلن الثورة والمبرر بيده، ولكن لم يعلنها. قبل أن يصبح يزيد، لماذا أعلن الثورة عندما أصبح يزيد خليفة؟ هذه قضية مهمة جدا، لأن خلاص انتهى كل شيء، انتهى الدين، انتهى القرآن كدستور، انتهت الشورى، أصبحت خلافة ملكية، انتهى الموضوع، سلطة وناس متسلطين على الناس باسم الإسلام، وهذا ما لا يرضاه. هذا دين جدي، نحن نزل علينا الوحي، وبالتالي نحن حملنا الراية ونحن نكملها. لحد معاوية اللي كان متفق مع الإمام الحسن أنه يعيد السلطة للإمام الحسن، وبعد ذلك تصير انتخابات لأن الإمام الحسن منتخب، تعود للشرعية للديمقراطية، كان ساكتا. ذلك قبل أن يموت معاوية جاء مجموعة من شيعة أهل البصرة جاءوا للإمام الحسين عليه السلام، قالوا له نحن أهلك وشيعتك في البصرة الموقعون كذا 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 كذا، نريد منك أن تأتي إلى البصرة وتعلن الثورة من هنالك، لأن معاوية استبد بالسلطة ويجب الخروج عليه. قال لهم لا تخرجوا. سأكمل الحديث بعد هذا الفاصل. قلنا قبل الفاصل عزيزي المشاهد بأن الإمام الحسين عليه السلام جاءه الثوار، جاءه من شيعته ومن الناس في البصرة تلك المدينة الثائرة، والتي كانت مدينة في زمن الحسين. طبعا البصرة دائما، ملاحظة عرضية، البصرة دائما هي المدينة الأكبر من العواصم، ولكنها لأنه مدينة فكر ومدينة علماء ومدينة ثوار، فالسياسيين لا يفضلون أن تكون هي العاصمة، لأنه أي مجنون يضع سلطته بين ثوار وبين مفكرين، فدائما يبحثون عن مدن يبنونها هم يعني. ولذلك البصرة دائما أكبر من دمشق عندما كانت دمشق عاصمة، وأكبر من بغداد عندما كانت بغداد عاصمة. ولذلك كل الثورات وكل الإبداع الفكري والسياسي كان يخرج من البصرة. ولهذا أرسل أهل البصرة إلى الإمام الحسين وقال له نحن أشياعك، أخرج. قال لهم لا. قال له لماذا؟ الاتفاقية قد نقضت، المعاهدة، ومعاوية متمسك بالسلطة، والإمام الحسن استشهد، ويجب أن تعود الأمور إلى نصابها. قال لهم لا، هذا ليس أوان، كفوا وامنعوا سيوفكم ولا تخرجوا. هذه قبل أسابيع وأشهر. ما الذي حصل؟ قال لهم لم يأن أوان الثورة. إذن هو ليس متهور، رجل حصيف. جو ناس يعني هسه الآن 3 4 يأتون لأي واحد يحشموه يطلع يصيح يصير ثائر. وهناك يجوا أهل البصرة وهو في المدينة وهو المرجع، يعني هنالك لديه أشياء كثيرة تخليه يحس بالزهو ويخرج، لكن لم يخرج. إذن هو ليس بمتهور، بالعكس كان حصيفا، كان موضوعيا، كان واقعيا. قال لهم لا، ليس أوان الثورة، انتظر. لكن عندما مات معاوية وولى معاوية بن أبي سفيان يزيد خليفة، خلاص لم يعد ثمة في القوس منزع. هاي انتهت، تحولت هذه الاتفاقية إلى سلطة، أنقذ كل شيء، ترك القرآن والشورى وغيرهم والاتفاقية مع الإمام الحسن، خلاص هي الآن أصبحت خلافة، أصبحت سلطة أموية على الناس، يريدون أن يستحوذون على الفي وعلى ممتلكات الناس، وخلاص الإسلام راح، رسالة محمد عليه الصلاة والسلام جدنا راحت، وبالتالي هنا قال لا. هل ثار؟ الجواب كلا، لم يثر، لم يحمل السيف.
لو كان طامحا ويريد أن يخرج بلا موضوعية بلا قدرة على تمحيص الأمور لكان قد أعلنها. خلاص جاء أهل البصرة قبل يومين، دز له البصرة، ومعاوية حولها إلى هذا، وجاء يزيد اللي معروف عن النبي الخامر وغيرها، أصبح هو الخليفة، انتهى الموضوع، يلا ماكو بعد. قال لهم أيضا لا. أهل الكوفة اشتاطوا غضبا. الكوفة العاصمة الثانية بعد البصرة. اجتمعوا في بيت سود الخزاعي، واجتمعوا بالعشرات والمئات، وجمعوا تواقيعا. البعض يقول 20,000، البعض يقول 25,000، البعض يقول 30,000، ولكنها تتجاوز 10,000 يعني. بعثوا له برسالة تطلب منه الثورة، وأن تأتي إلينا إلى كوفتك، وأن أهل الكوفة سيخرجون معك لإسقاط هذه السلطة. هل خرج الإمام الحسين؟ الجواب كلا، لم يخرج. هذه كلها، شوف، معاوية مات وسلمها الواحد مرفوض من قبل المسلمين، وأهل البصرة إجوه، وأهل الكوفة بعثوا له آلاف الناس، والمدينة تغلي، أبناء الصحابة كلهم رافضون، أبناء عمر وأبناء كل الصحابة رافضون، ومصر غاضبة، وكل الناس غاضبين، وخراسان غاضبة. لم يخرج الإمام الحسين. إذن كل هذه الأشياء التي تطالب الإمام الحسين بالثورة وتساعد الإمام الحسين على الثورة، لكن الإمام الحسين لم يعلن الثورة. كان ممكن يلقي خطاب في المدينة، كل أبناء الصحابة يكونون معه، والكوفة جاهزة يبعث لها واحد، والبصرة جاهزة وتصير. لكن قال أيضا ستحصل مناوشات، سيقتل بها الكثير، وسيأتي جيش من الشام، وبالتالي قد لا تنجح. إذن هو كان حصيفا جدا ودقيقا جدا. كل التريث، انظروا إلى هذه القضية الإشكالية التي يجب أن نفهمها. لو فهمناها نفهم فلسفة الحسين، فلسفة الحسين عليه السلام في الاستشهاد. إن الحسين قبل خروجه متريث 100%، وبعد خروجه ثائر 100%. هنالك خيط، إن انقطع انتهى كل شيء. فمتى قطع هذا الخيط؟ عندما خرج الإمام الحسين عليه السلام. مع ذلك كما قلت لكم لم يخرج. أرسل ابن عمه إلى الكوفة لكي مسلم بن عقيل، وقال له: جاءتني هذه الرسائل من الكوفة، أنا لا أعرف حال الكوفة الآن، اذهب أنت وشاهد لي حال الكوفة، هل هو حال ثورة؟ هل باستطاعتهم أن يقاتلوا الجيش الأموي القادم من الشام؟ وشوف لي المعنويات، وشوف لي هاي الرسائل اللي جتني حقيقة أم لا. وأيضا أرسل واحد إلى البصرة، إلى أولئك الناس الذي خاطبوه قبل أشهر، هل مستمرين؟ وهل لو ذهب إلى الكوفة وقاد الثورة في الكوفة هل ستقوم البصرة؟ وذهب إلى أبناء الصحابة، ذهب إلى عبد الله بن عمر، هل ستكونون معنا ما معناه؟ وذهب إلى الصحابة الآخرين وأبنائهم. يعني رغم كل هذا الإمام الحسين لم يتحرك ولم يخرج. لكن عندما أرسل مسلم بن عقيل، وأرسل أيضا آخر إلى البصرة لمعرفة، فجاءته الرسائل بأن البصرة تغلي، والبيوتات المهمة في البصرة قالت له: كلنا معك، وكل واحد منا وراءه مئات السيوف، فاخرج فنحن معك، نحن رافضون لهذه السلطة.
لا يمكن أن يبقى المدينة هم أبناء الصحابة هناك، والصحابة أيضا باقين، يعني لم يزل بعض منهم. لا يمكن أن يقبلوا بالحال أن يتحول الخلاف تحول إلى يزيد، وهم الصحابة وأبناء الصحابة موجودين، وأبناء علي موجودين، أبناء فاطمة، وهم اللي يمثلون الدنيا ويمثلون الآخرة علما ومنزلة وأصلا، وبالتالي لا يمكن أن نقول هذا. مع ذلك كما قلت لكم أرسل مسلم بن عقيل، أرسله إلى الكوفة. هنا يجب أن نفكر في قضية مسلم بن عقيل. طبعا هذا الكلام أنه أهل الكوفة خذلوا مسلم وقتلوه وغيره، هذا كلام غير صحيح. أهل الكوفة كانوا أوفياء للحسين عليه السلام، ولكن هنالك ظروف سنتحدث عنها في هذه الحلقات، يعني قضية جعل أهل الكوفة لا يعرفوا بالقضية. يعني المعركة حصلت خارج الكوفة على فكرة، حصلت في الطاف، والطاف تبعد كم عن الكوفة؟ 8 أو 9 كيلومترات، وفي ذلك الزمان لا تعرف إلا بيوم كامل تعرف هذه القضية. فإذا المعركة حصلت خارج الكوفة، هذه قضية مهمة. عندما ذهب مسلم بن عقيل أرسله الإمام الحسين هنالك، الأمويون عرفوا بهذا، عرفوا بأن الإمام الحسين، تعرفون يعني مسألة لا تخفي، عندما يرسلهم من المدينة إلى الكوفة هنالك جواسيس وناس يراقبون، وذلك أيضا طرق، هنالك عندهم البريد، وهنالك أيضا حمام الزاجل يرسل، يعني بساعات يصل الخبر. وصل الخبر إلى يزيد بأن الإمام الحسين قد أرسل مسلم بن عقيل لاستشفاف الوضع لقيام الثورة. هذا لا يرضي الأمويين ويزيد ولا يجعله ساكنا. هنا تحوط يزيد لهذا الأمر، فقبل أن أرسل إلى عامله في الكوفة والبصرة، طبعا أولا لتعرف الرؤوس التي وقعت على الرسائل. هذه طبعا مهمة جدا أيها الأخوة. يعني قبل أن يصل مسلم بن عقيل إلى الكوفة، الكثير من القادة أهل الكوفة الذين وقعوا اعتقلوا، والبعض منهم أرهبوا. يعني قبل ما يوصل مسلم بن عقيل كانت هنالك الجيش الأموي والشرطة يعني الأموية كانت قد أرسلت إلى الكوفة، وعملت سيطرات على رأس كل طرف سيطرة. ولهذا وكانوا يعرفون أيضا، تعرفون ليس كل الناس على نفس المستوى من الوعي، فكانوا اعتقلوا البعض، فهؤلاء الناس قالوا من وقع فلان وفلان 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 هم الذين وقعوا على الرسائل التي أرسلت للإمام الحسين. اعتقل الكثير منهم وعذب الكثير منهم، وجعلوا هنالك سيطرات على رأس كل يعني ليس حي، على كل رأس زقاق. ولذلك مسلم بن عقيل عندما جاء في اليوم الأول جاءه بالمئات، في اليوم الثاني بسبب هذه السيطرات والاعتقالات والإرهاب لم يبقى أحد، بل إنهم منعوا الناس وعملوا منع تجول. ولذلك بقى مسلم بن عقيل بحث يريد لبيتي يأوي ماكو، لا يوجد. هذا الشيء مهم جدا لفهم قضية أهل الكوفة. طبعا هذا السب والشتائم في أهل الكوفة هذا كلام مرفوض. أهل الكوفة هم مناصري ومحبي آل البيت. الإمام علي يقول عليه السلام: الكوفة كوفتنا نحبها وتحبنا. فكيف هاي المسلسلات طلعون أهل المدينة الغدر والخيانة والقتل والذبح وقتلة آل البيت؟ سأكمل الحديث حتما وأفصل في هذه القضية، في قضية دور أهل الكوفة التي أبخس حقهم والتي بولغ كثيرا والتي أسيء لأهل الكوفة، لأنها كوفة أبي الحسن قالها ولست أنا: الكوفة كوفتنا نحبها وتحبنا. لذلك أقول لكم شكرا جزيلا وإلى اللقاء مع أرق تحياتي.